لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. برضا الله تعالى وليأتي وصول الرسول أو مقصود هذا الحديث ومقصود هذا الجمع ومقصود هذا الحديث ولسلامة سلامة وسلامة الدين والمهد والعلي والعودة والقوة التي في الإسلام والإيمان وعلى آله الصالحة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.